السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديدة. ان شاء الله غادي نشارك معكم هذه الوصفة البسيطة واللي كتجي بنينه ومكوناتها موجودة في البيت وكتجي في اخر لحظة توجديها بنينه بزاف، بفلفله معمره بالروز والكفته كتجي يا سلام. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر وندوزو ان شاء الله للطريقة ديال التحضير. خديت طاجين اللي كنضيف فيه شوية ديال زيت المائدة وكنضيف واحد الحبة كبيرة ديال البصله وجوج حبات ديال مطيشه اللي كنقطعهم على شكل اجنحة، كنضيف لهم واحد الرشه خفيفة ديال الملح وكنغطي الطاجين وكنضيفو على النار اللي كتكون متوسطه بزاف. كناخذ القليل من الكفتة على حساب عدد الافراد وكنضيف عليها العطريه اللي هي الثومه، القزبر ومعدنوس، الخرقوم، سكينجبير، الابزار، الملح، وكنضيف الكمون والحر والابزار الاسود. والصراحة كتجي سهلة بزاف وبنينه، وكنضيفوا يعني الكمية د الكفتة اللي قدينا عليها على حساب الرغبة ديالنا. هنا عندي الكمية.